خطوات فحص البطارية، بطارية الجهد المنخفض. أولا، لا يجوز فحص البطارية والمركبة تعمل. قرب قرب على القراءة. والبطارية تعمل تعطينا قراءة المولد وليس قراءة فرق الجهد للبطارية، فيجب إطفاء المركبة أولا. بعد إطفاء المركبة نقوم بفحص فرق الجهد للبطارية بوضع القطب السالب على السالب والموجب على الموجب، ووضع جهاز الملتيميتر على قراءة 20 فولت دي سي، 20 فولت دي سي، ثم قراءة القيمة. إذا كانت القيمة أكبر من 12.6 فولت نقوم بتفريغ الفولتية قبل فك البطارية، وذلك عن طريق تشغيل الأضوية أو أي أحمال كهربائية بدون تشغيل السيارة. الآن البطارية قراءتها 12.52 فولت وهي تعتبر مشحونة، ونستطيع الآن القيام بفك البطارية عن السيارة وفحصها على طاولة العمل باستخدام جهاز التحميل، تحميل البطارية. نقوم أولا بفك القطب السالب ثم القطب الموجب. نقوم الآن برفع البطارية عن المركبة بحذر شديد وانتباه. ونضعها على طاولة العمل. نلاحظ وجود اللون الأخضر على العدسة السحرية أو العين السحرية، وذلك يدل على أنها جيدة، ولكن لا نستطيع أن نجزم بدون الفحص. نستخدم جهاز التحميل لفحص البطارية، وذلك بوضع القطب الموجب على الموجب والقطب السالب على السالب. ويجب أن تكون الأقطاب نظيفة ولا يوجد عليها أي تكلسات أو ترسبات. ننتبه للقراءة التي تشير حاليا تقريبا 12.5 فولت. نقوم بتشغيل زر الحمل لمدة 15 ثانية ثم نسجل القراءة. استقرت القراءة على 10.5 فولت، وهو الحد الأدنى لنقول بأن البطارية جيدة وقد نجحت تحت اختبار ضغط البطارية. إذا كانت القراءة أقل من 10.5 فولت فذلك يدل على أن البطارية ضعيفة أو تالفة. نستطيع أن نقوم بشحن البطارية إذا كانت ضعيفة مرة أخرى وإعادة الفحص، فإذا نجحت وذلك بأن القراءة فوق 10.5 فولت
تكون صالحة للاستخدام، أقل من ذلك تكون تالفة.